زيارة إمام مهدي. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا صاحب العصر والزمان. الأمان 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 من فتن الزمان. السلام عليك يا خليفة الرحمن. السلام عليك يا إمام الإنس والجان. السلام عليك يا مظهر الإيمان. السلام عليك يا شريك القرآن. السلام عليك يا قاطي البرهان. السلام عليك يا إمام زماننا هذا. أجل الله فرجك وسهل الله مخرجك وظهورك. السلام عليك ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وآل محمد.